اهلا بيكم، يا رب تكونوا جميعا بخير. في فيديو النهارده هنتعلم افضل 5 وصفات صحيه لللانش بوكس، لذيذه جدا وكمان هتنفع كوصفات لبدائل كتير غير صحيه، بدائل للشيبس وكمان بدائل للساندوتشات الغير صحيه. هنتعلم ازاي نحضر اول وصفه وهي خبز التورتيلا في البيت. هنتعلم ازاي نحضره بطريقه حلوه جدا وكمان طعم لذيذ وصحي. اول حاجه عندي دقيق جلوتين فري وعندي دقيق الشوفان، وكل المقادير بالتفصيل هكتبها ليكم في الديسكريبشن بوكس، ممكن ترجعوا لها في اي وقت. هبتدي اضيف دقيق الشوفان عليه الدقيق جلوتين فري. هبتدي كل المكونات مكتوبة بالجرامات في صندوق الوصفة. هبتدي امزج المكونات الجافة مع بعض، وبعد كده هبتدي اضيف ليهم الزبدة وكمان البيكنج باودر. بيكنج باودر معايا هيكون بديل الخميرة، وكمان هبتدي اضيف ليها المية الدافية. هعجن كل المكونات مع بعض مع 1 جرام من الملح، وهبتدي اخفق كويس جدا بالهاند بلندر عشان احصل على قوام ناعم جدا ما فيهوش اي تكتلات او حبيبات مزعجة. لو العجينة احتاجت مية دافية تاني هبتدي اضيف نص كوب من المية الدافية، وهبتدي اخفق كويس جدا عشان احصل على قوام متجانس. في طاسة سخنة على النار هبتدي ادهنها بقليل من الزبدة، وبعد كده هشكل الخبز التورتيلا دوائر. حصلت على حوالي 5 أرغفة كبار من خبز التورتيلا، صحية جدا، او ممكن 7 حجم متوسط. الحشوة المميزة اللي هبتدي اضيفها للساندوتشات، عندي مكعب من الزبدة. هبتدي اضيف لي شرائح من اللحم الطولية قطعتها بالطول، اي قطعة لحم بتفضلوها. ضفت 500 جرام من اللحمة قطعتهم اصابع، وكمان ضفت ليهم الزعتر والروزماري بيديني طعم لذيذ جدا، وملح وفلفل اسود. هقلب كل المزيج كويس جدا مع بعضه. هحصل على قطع من اللحم لذيذة جدا وكمان شهية. ممكن اي حشوة بتفضلوها للخبز، ممكن بيض مسلوق او جبنة فتة مع الخضار، هيدي طعم لذيذ جدا. ضفت معلقة كبيرة من الصويا صوص للحمة، وبعد كده في الاخر خالص ضفت عود من الزعتر او الروزماري. وهبتدي اوطي النار خالص، وهبتدي اضيفهم في الطاسة واغطي الطاسة. بعد مرور حوالي ربع ساعة هحصل على قطعة من أصابع اللحمة لذيذة جدا وكمان طعمها شهي جدا. هبتدي دلوقتي احشي الخبز. عندي الساندويتش ميكر، هبتدي اضيف ليه شرائح من الجبنة الشيدر او اي نوع جبنة بتفضلوه او الاولاد بيفضلوه. هبتدي اضيف ليها شرائح من الخس وقطع اللحمة اللي حضرتها مسبقا، وضفت ليها قليل من الموتزاريلا، هيديني طعم لذيذ جدا ومطة لذيذة جدا بيحبوها الاطفال. ضفتهم في الساندويتش ميكر، وعملت لهم علامات التحمير والشوي بتاعة الساندويتشات، بتدي شكل حلو جدا وبتدي تحميصة وطعم ألذ للخبز. دي الحشوة من جوه طعمها لذيذ جدا، ممكن نلفه أصولية نحشيه زي الكريب كساندويتش كبير جدا، بيدي طعم حلو جدا وشكل حلو في نفس الوقت. وده الشكل التاني بتاع الساندويتش. ضفت قليل من الزبدة في الساندويتش ميكر، حصلت على خبز لذيذ جدا متحمص وكمان لونه ذهبي مقرمش من بره، وكمان طري جدا ولذيذ من جوه. ممكن اضافة الشطة للكبار بيدي طعم حلو جدا مع الساندويتش. ووريكم الحشوة من جوه عاملة ازاي، والجبنة لذيذة جدا بعد ما الساندويتش سخن كويس جدا معايا. دي اول وصفة. تاني وصفة هبتدي احضر ليكم ازاي نحضر البطاطس الويدجز في البيت بطريقة صحية وكمان بدون قلية، لذيذة جدا هيستمتعوا بيها الاطفال، خصوصا ان الاطفال بتحب جدا وصفات البطاطس. هنحضرها ليهم في البيت بطريقة صحية جدا ولذيذة. عندي البطاطس غسلتها وقشرتها كويس جدا، وبعد كده هبتدي اقطعها انصاف، وبعد كده الانصاف هبتدي اقطعها لارباع. وده السمك اللي انا محتاجاه. عندي لتر من المية المغلية ابتديت اضيفه على البطاطس عشان اتخلص من كل النشا الزايدة اللي فيها، وفي نفس الوقت بتساعدني على التسوية اسرع في الفرن. قعدت تقريبا 10 دقايق تخلصت من كل النشا الزايدة. في قماشة نظيفة هبتدي اضيف ليها البطاطس وهجففها كويس جدا علشان التتبيلة تمسك كويس معايا، اللي هبتدي اتبل بيها البطاطس. في كيس غذائي ابتديت اضيف شرائح البطاطس الويدجز، وضفت ليها معلقتين كبار من زيت الزيتون البكر، وبعد كده ابتديت اضيف ليها التوابل.
ضفت ليها معلقتين كبار دقيق جلوتين فري، هيكون عندي بديل النشا، وضفت ليها معلقتين كبار من الجبنة المبشورة اي نوع بتفضلوه، وضفت ليها كيس كنور فيه كل التوابل اللذيذة جدا اللي بيحبها الاطفال، وكمان من مصادر طبيعية وصحية جدا. وضفت ليها نص معلقة من البابريكا و3 فص ثوم مفرومين، وعندي بديل البقسماط معلقتين كبار من السمسم المطحون. كده عليت القيمة الغذائية للبطاطس، وكمان ضفت المكونات اللي الأطفال مش بياكلوها في أثناء يومنا زي دقيق السمسم لذيذ جدا وصحي. بعد مرور 40 دقيقة حصلت على بطاطس ويدجز طرية جدا ولذيذة وصحية بدون قلي، وكمان بدون زيوت مهدرجة ولذيذة جدا هيحبوها. ممكن نقدمها مع وصفة الغداء مع الدجاج أي نوع بتفضلوه. دي كانت عندي تاني وصفة. هنتقل لتالت وصفة، وهي ازاي احضر بسكويت الجبنة في البيت بديل الشيبس وبديل الكراتيه الغير مصنع. وكمان هنحضر بسكويت الجبنة بطريقة صحية جدا ولذيذة هيحبوها الاطفال. عندي زبدة لينة، ضفت ليها جبنة موتزاريلا وكمان دي جلوتين فري. خفقت كل المزيج كويس جدا مع بعضه، معلقتين كبار من المية. حصلت على كورة متجانسة جدا من العجين. هبتدي بواسطة كيس غذائي او ما بين ورقتين زبدة. هفرد كويس جدا العجينة، هحصل على عجينة مفرودة بسمك 1 سنتي، ده السمك اللي انا محتاجاه. هبتدي اضيفهم في الفريزر لو الجو حر، لكن لو العجينة باردة معايا هبتدي اشكلها باي تشكيلات بنفضلها، ممكن وردات قلوب او مثلا دباديب، الاشكال اللي بيحبوها الاطفال، او ممكن اقطعها مربعات زي ما نحب. واطراف العجينة ابتديت استخدمها كبقسماط صحي، ضفت ليها بصل بودر وتوم بودر وقليل من البابريكا. هحصل على بقسماط صحية جدا هطحنها في البيت بمنتهى السهولة، وهتكون صحية بدون اي دقيق مصنع. عملت معايا كمية كبيرة جدا وهتكون لذيذة جدا للأطفال. ضفتها في فرن ساخن مسبقا، هتقعد تقريبا ربع ساعة في الفرن، مش هتاخد معايا وقت كبير لأن الجبنة هتتحمر بسرعة في الفرن. ودي البقسماط اللي حضرتها. حصلت على بسكويت جبنة هش ولذيذ جدا، وكمان طعمه حلو جدا هيحبه الأطفال. ممكن في الخطوة دي أضيف لها صوصات كتيرة بنحبها، وكمان هنحضرها ليهم بمكونات صحية. ده شكل البسكويت لذيذ جدا. زينته بزبادي يوناني وصوص الطماطم، ضفت ليه بنجر عشان اعلي القيمة الغذائية بتاعة الصوص. هحصل على بسكويت لذيذ جدا يحبوه الاطفال، ينفع كوصفات لللانش بوكس نضيفها ليهم في اللانش بوكس بتاعتهم. ودي كانت تالت وصفة. عندي هنتقل لرابع وصفة، وهي ازاي احضر صدور الدجاج المشوية في البيت. هتكون عندي بديل اللانشون، وكمان لذيذة جدا وصحية للاطفال، تنفع كوصفة فطار وتنفع كوصفة غدا في نفس الوقت. عندي كيلو من صدور الدجاج، هبتدي اضيف ليها التوابل ملح وبابريكا وفلفل اسود وكمان توم مفروم. اول خطوة هبتدي اعمل فتحات بالشوكة من كل الجوانب، من فوق ومن تحت لكل جوانب صدور الدجاج، عشان عندي التتبيلة تتغلغل كل الانسجة من جوه، واحصل على دجاج مشوي متبل من كل الجوانب وطعمه لذيذ جدا. بعد كده هنتقل لتاني خطوة، وهي اضيف لصدور الدجاج في كيس غذائي. هبتدي اضيف ليه البابريكا وكمان الملح والفلفل. في كل صدر هبتدي اضيف ليه فص ثوم مفروم مهروس ولذيذ جدا، هيدي تيست حلو لذيذ جدا للدجاج وتتبيل بسيط. ضفت قليل من الروزماري وكمان الزعتر المجفف، هفركهم كويس جدا، وهبتدي اضيف كل صدور الدجاج على التتبيل عشان امزجهم كويس جدا مع بعض. انتهيت عندي من كمية الثوم، هبتدي اضيف ليها باقي صدور الدجاج للبابريكا والملح. هبتدي دلوقتي اضيف معلقتين كبار من زيت الزيتون، ممكن اي زيت بتفضلوه او ممكن مكعب زبدة. بعد كده هبتدي اضيف معلقتين كبار من خل التفاح، بيديني تيست حلو جدا. ده التتبيل معايا. هحصل على تتبيل مظبوط لصدور الدجاج وصحي جدا هيحبوه الاطفال والكبار، وهيكون عندي بديل اللانشون المصنع اللي موجود في الاسواق. ممكن التتبيل ده اسيبه في الفريزر للتجهيز المسبق، او ممكن بعد مرور نص ساعة هيكون جاهز للتحضير والتسوية. في طاسة سخنة على النار هبتدي اضيف صدور الدجاج بدون اضافة اي مادة دهنية في الطاسة. انا ضفت بالفعل اثناء التتبيل زيت الزيتون، هيغنيني عن اي اضافة مادة دهنية.
هبتدي اضيف قطعة قطعة علشان احصل على التحمير والتسوية المظبوطة لصدور الدجاج. وهبتدي اضيف كل القطع مع بعض علشان احصل على تسوية لذيذة جدا. هتقعد تقريبا في كل وجهة هتقعد 7 دقايق. هحصل على نتيجة تسوية مظبوطة من بره، هحصل على لون ذهبي متحمر كويس جدا ومشوي بطريقة صحية بدون اي زيوت مهدرجة، وكمان هيكون صحي جدا. طريقة التتبيل بتاعة صدور الدجاج دي هتغنيني عن طريقة اللانشون المصنع، وكمان بياخد مني وقت كبير وبمكونات كتيرة. وهبتدي كمان هعمل صدور الدجاج دي بطعم لذيذ جدا، هيكون شبيه جدا لصدور الدجاج التركية، التركي المدخن اللي بنشتريه من الأسواق بسعر غالي. أنا ممكن أحضره في البيت بسعر رخيص، وكمان ذات جودة أعلى من اللي بيتباع برا، وكمان بطريقة صحية ولذيذة جدا. اخدت عندي الدجاج التسوية المظبوطة من كل الجوانب، اخد عندي لون ذهبي وشكله حلو جدا. هبتدي دلوقتي اطفي النار، وبعد كده هبتدي اضيفه في صينية الفرن علشان يكمل عندي التسوية المظبوطة. هضيف معاه اثناء التسوية خضار، قطعت شرائح من البصل وشرائح من الكوسة، ممكن اضافة البسلة المسلوقة او الحمص والفلفل، اي نوع خضار بنفضله ممكن نضيفه مع وصفة صدور الدجاج زي ما تحبوا. هيقعد تقريبا تلت ساعة او ل30 دقيقة في الفرن. هحصل على دجاج مشوي لذيذ جدا بديل اللانشون، وكمان صحي جدا ولذيذ وطعمه اكثر من رائع، افضل من اللانشون اللي بيتباع بره في الاسواق. باقي التتبيل هبتدي اضيفه على الخضار وكمان صدور الدجاج عشان يديني طعم لذيذ جدا ومتنشفش مني صدور الدجاج اثناء التسوية. دخلتهم الفرن، وبعد تقريبا نص ساعة من التسوية اخدت عندي تسوية مظبوطة جدا وطعم مشوي ورائع، وكمان وصفة ناجحة جدا لصدور الدجاج. حضروها، هقطعها ليكم بطريقة حلوة جدا، مستوي جدا من بره وكمان مستوي جدا من جوه، وطعمه لذيذ ومستوي تسوية مظبوطة، وكمان بنقطعه زي ما احنا ملاحظين اخد التسوية الجميلة. اخر وصفة معايا وهي خامس وصفة، ازاي نحضر صوص صحي للاطفال. عندي كوب من الزبادي، ضفت ليه معلقة كبيرة من الخردل، وضفت ليه ربع معلقة صغيرة من الملح، وكمان نص معلقة صغيرة كل من الثوم البودر والبصل البودر. هقلب كل المزيج كويس جدا مع بعضه، هقدمه مع حمص مسلوق. كده عندي هتكون اللانش بوكس كاملة كل العناصر الغذائية الصحية اللذيذة، البروتين النباتي مع الخضار او الفواكه، وكمان قدمت معاهم البروتين والسلطة الصحية. قدمت مزيج من الخيار وقطع الفلفل الالوان، ممكن اضافة الجزر والطماطم وشرائح البصل او اي نوع خضار بتفضلوا الاطفال، هيكون مناسب وصحي جدا. ممكن اضيف ليه ثمرة من التفاح او اي ثمرة فاكهة بيفضلوها. وكمان هبتدي اضيف ليهم صدور الدجاج بعد التسوية في الفرن. دي شكل صدور الدجاج المشوية بعد ما قطعتها لشرائح رفيعة. هتكون عندي بديل اللانشون، وكمان هقدمها مع الصوص الصحي اللي محضراه مسبقا. حضرت ليكم 5 وصفات وافكار لذيذة جدا وصحية كبدائل صحية ولذيذة مفيدة للاطفال، وكمان كاملة العناصر الغذائية، وبدائل صحية للشيبس وكمان اللانشون المصنع، وبدائل صحية للبسكوت الصحي. جربوا وصفات اللانش بوكس الصحية بطريقة لذيذة جدا واقتصادية في نفس الوقت، متاحة في كل بيت. عندي بدائل اللانشون، بدائل صدور الدجاج المشوية بطريقة لذيذة. عندي الحمص المسلوق والخضار الصحي، هيكون بديل لشراء المنتجات الغير صحية اللي موجودة، الشيبس والحلويات الغير صحية. وحضرت لكم كمان في القناة وصفات لذيذة جدا للكيك ممكن نحضرها لأولادنا. دي ال5 وصفات، وأشوفكم على خير في وصفات صحية جديدة ولذيذة ومميزة.